هاي. بس غطيها والله وهي نازله. هات بس، هات بس. بسرعة بسرعة بسرعة، جوا جوا جوا. مع مونس سليمان. أنا جاية نازحة من خان يونس على دار أختي، مش عارفة، فجأة لقينا الحجارة فوق روسنا. بس هاي اللي بعرفه، إنه أنا أخذت ابني في حضني، غير هيك والله ما بعرف إيش صار. الحلة جت عقد هيك يا خال، الحلة جت عقد هيك، الحلة جت عقد هيك. حسبنا الله. صوروا صوروا ابعتوا العالم كله يقول هي هذا يا.